السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة سيفر كوبرا live. لا تنسوا تحطونا اشتراك، like، subscribe، وتابع ممتع. Que des spirales, le ciel, le jour, la nuit. مثل ما شايفين يا جماعة، حاليا بدي اسوي اجتماع مع عساكر كأنا وزير الداخلية. السلام عليكم يا عسكري، يا حضرة عسكري. تفضل يا حضرة الوزير. يا حضرة تفضل يا عسكري. حضرة الوزير. بس بلا عليك امر، ساوي اجتماع مع عساكر كل يجي على المركز. امرك يا حضرة القائد. مثل ما شايفين يا جماعة، حاليا اجتماع مع العساكر. كمثل ما شايفين يا جماعة، حاليا راح ينزل الاعلان عشان عساكر، جميع العساكر يجتمعوا بالمركز. السلام عليكم يا حضرة الوزير. وعليكم السلام ورحمة أخبرت الله. جميع العساكر انه يتوجهوا مركز شرطة، وجميع العساكر على الطريق وعم يجوا على مركز الشرطة. تمام، يعطيك الف عافية. ايش؟ صف عسكري يا عساكر. السلام عليكم. وعليكم السلام. صف وعليكم عسكري السلام. لو سمحتوا. تفضل يا حضرة الوزير، عساكر جاهزين. تفضل يا حضرة الوزير، عساكر جاهزين، تفضل. تمام. السلام عليكم يا عساكر. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله وبركاته. شوف يا عساكر، جهزوا لي السيارات. بدنا نفتل إلى الملكية شوي. بدنا نشوف وضع الملكية وعائلات العالم. okay. وقع وقع على الورقة لش وقع. خلينا افتحوا له، افتحوا له كلبش، افتحوا. وقع وقع بسرعة وقع. تمام، وقعت أنا. يلا بسرعة، سيارة الشرطة وصلت. خلاص مش يا وزير، أنا وعدتك إنه ما راح. يا قدام الشرطة. تمام، روح على قدام الشرطة، هي خلينا نقتل قدام بعينه، لأنه أنا أعطيتك يا وزير وعد إنه ما راح أقتلك، بس شكلك الهواء، تلقوا بالهواء. اوه. رجعكم عساكر، رجعكم عساكر. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. مثل ما شفتوا يا جماعة، متت أنا وذبحوني العصابة، لأنه أنا كنت ماسك لهذا الشخص وعذبته عذاب. لهلا لهد الهسه عم بيذبحوني وعم يطلقوا علي نار. فإن شاء الله عساكر اللي عندي بياخدوا تقري.